طبعا اليوم هنلعب ألعاب كتيرة ومتنوعة ولكس نبلش. لازم أعيش وقت براوي وأزداري جيكم اكتشفت الصبح فضايا نعمل هيك نعمل هيك نعمل هيك نعمل هيك نعمل هيك نعمل هيك خلاص أنا نمشي بس ضروري أركض صراحة خلاني أنط الشماليش أبدأ أولها فيها ما بعرف شماليش إيش بتخوف يا رب يا كريم يا رب يا كريم يا رب خمسني ولا خرمشت ولا ضربتني ولا ضربت ولا وقعني ولا وقعني يا ماما تقول يا اخباتي سترت تحب تعرفني؟ ما عندنا علاقة يا جماعة أنا فاشلة كنت متوقعة أجيب أكثر من 100 اكسبلور شو بخلي تكتبوا بأمي لايك فهمتوني ما فهمتونيش أنا روحت والله ما نحب نحط هذه أنا ضعت فيها بدنا ألف